بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني طلبة قسم الناهين شعبة الرياضيات وشعبة العلوم التجريبية، نقترح عليكم تمرين فيما يخص سرعة التفاعل الكيميائي. الجزء الرابع. النص: درجة حرارة ثابتة وعند اللحظة T يساوي 0 نسكب في محلول مائي ليود البوتاسيوم الماء الأكسجيني H2O2 وقليل من حمض الكبريت مركز، وكان حجم الوسط التفاعلي V يساوي 200 مليلتر. شوارد اليود تتأكسد بواسطة الماء الأكسجيني وفق التفاعل ذي المعادلة H2O زائد 2H بلس زائد 2I موا تساوي I ثنائي اليود زائد 2H2O الماء. بطريقة مختارة ومناسبة نتابع تطور التركيز لإي2 لثنائي اليود في المزيج الذي يبقى حجمه ثابتا، وندون النتائج في الجدول الآتي كما راكم تشوفوا. أولا انجز جدول التقدم التفاعلي وعبر عن كمية المادة بدلالة التقدم. ثانيا احسب التقدم x من أجل مختلف الأزمنة t المعطاة في الجدول، وارسم المنحنى الممثل x يساوي f ل t من أجل t يتراوح ما بين 0 حتى 40 دقيقة. ثلاثة عرف السرعة الحجمية للتفاعل وعين قيمها في اللحظات t يساوي 0 و t 10 دقائق. ماذا يمكن القول عن السرعة عند t يساوي 100 دقيقة؟ وكيف تفسر تطور سرعة التفاعل؟ إذن الحل كالآتي. إذن هذه هي المعادلة التفاعل. عندنا هنا الحالة الابتدائية، الحالة الانتقالية، والحالة النهائية. نعرف باللي الحالة الابتدائية عندنا كمية المادة هي بدون تغير تقعد هي، ولكن النواتج هي صفر. الناتج هي صفر، دونك ثنائي اليود صفر. ولكن في الحالة الانتقالية واش نلاحظوا؟ يتغير الكمية نتاع المادة، تولي ناقص 2x. لا 2x لهنا كاين زوج مولات 2x، ولهنا x ناقص x ناقص مول واحد ناقص x، ولا هنا دونك كاين إذن نتيجة جديدة وهي x كمية مادة لثنائي اليود. فيما يخص الحالة النهائية لاحظوا بلي الجهة نتاع الشاردة E ناقص تمدنا هذه القيمة، وفيما يخص الأكسجين لو الماء الأكسجيني تمدنا ناقص X ماكس، ولهنا ثنائي اليود تمدنا X ماكس. عند مختلف الأزمنة لدينا الكمية المادة أو مول نتاع الثنائي اليود تساوي X. هاي لهنا هاي X، ومنه أن كمية المادة لثنائينا هي التركيز لثنائي اليود مضروبة في الحجم، ومنه تمدنا الإكس مضروبة هو تساوي 0.2 إي مضروبة في التركيز إي 2. نعرف بلي الحجم هو 200 ملم أو 0.2 لتر. حساب التقدم من أجل مختلف الأزمنة، ما علينا إلا أن نعوض من أجل القيم لتين نستنتج قيم لإكس. هذو هما بالقلم الأخضر. رسم منحنى إكس يساوي اف لتي.
لنا لازم الورق مليمتري، لازم الورق المليمتري، لازم الورق المليمتري باه تقدروا نخدموا. هذه هي. نرسم خط مماس للمحنى عند النقطة المدروسة، عند النقطة T يساوي صفر. راك تشوفوا نرسم المماس. واش يمدلنا؟ يمدلنا هي المماس هي دلتا إكس صفر، يعني في اللحظة T يساوي صفر على دلتا T صفر، معناه دلتا في اللحظة T يساوي صفر. واش لاحظوا؟ كاين 0.2 مضروبة في 7، 1 2 3 4 5 6 7 على 5 راهم 5، تمدلنا 0.28 مليمول مينوت ناقص 1. هذه القيمة هي السرعة اللحظية. أما السرعة الحجمية تمدلنا V على عند T تساوي صفر، هي 1 على الحجم، والحجم نعرفوه هو 0.2 لتر. بعد التعويض تمدلنا إذا السرعة الحجمية هي 1.4 مليمول لتر ناقص 1 ودقيقة ناقص 1. السرعة الحجمية عند اللحظة T تساوي 10 دقائق. السرعة اللحظية هي ميل للمماس عند النقطة T تساوي صفر. إذا نشوفوا هذا الميل هذا للمماس، فالبيان هذه هي دلتا إكس 10، معناه عند T يساوي 10 دقائق، ولا هنا دلتا تي عند T يساوي 10 دقائق. هذه دلتا إكس أمول مليمول. واش نوصلوا إلى هذه النتيجة. السرعة دونك السرعة اللحظية هي هذه السرعة اللحظية. السرعة اللحظية والسرعة الحجمية كما تشوفوا هي مسألة حسابات. نتوصل إذا النتيجة 0.29 مليمول لتر ناقص 1 ودقيقة ناقص 1. 3 بي عند اللحظة T تساوي 100 دقيقة المماس أفقي تقريبا. هاو لاحظوا لنا في البيان. إذا بعدنا لهنا إذا 100 دقيقة معناه هذا المماس يكون تقريبا متوازي لمحور الفواصل والميل تاعو يساوي صفر. إذا الميل تاعو يساوي صفر عند اللحظة T يساوي 100 من المماس أفقي تقريبا، أي الميل تاعو دي إكس على دي تي يساوي أي السرعة منعدمة. 3 جيم خلال التفاعل تركيز المتفاعلات يتناقص ومنه سرعة التفاعل تتناقص. الخلاصة واش نلاحظوا؟ الخلاصة عند T يساوي صفر سرعة التفاعل أعظمية، ما كانش أكثر من هذه القيمة 1.4 مول مينوت ناقص 1. عند T تساوي 10 دقائق سرعة التفاعل تتناقص تولينا 0.29. إذا لهنا من 1/4 على 0.29 ثم تناقصت. عند T تساوي سرعة التفاعل تنعدم. إذا هذه هي. إذا واش نلاحظوا باللي خلال التفاعل سرعة التفاعل تتناقص. وأتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم.